السلام عليكم. كما وعدناكم اليوم ان شاء الله غادي نصحوا التمارين اللي كنت عطيتكم ديال الدرس ديال دوموندي اوتوريزي، زعما دوموندي اكسبتي ريفوزي اون اوتوريزاسيون. نبداو بالتمرين الاول. التمرين الاول هو تنتمنى انكم تكونوا عندكم الورقات ديالكم، تكونوا كاتبين السؤال باش تعرفوا في راسكم فين غاديين. Exercice 1. Souligne les expressions permettant de demander, d'accepter ou de refuser une autorisation. يعني ماذا؟ ملي كنقولوا souligne يعني سطر، كنسطروا على لي زيكسبرسيون، يعني التعابير اللي شفنا اللي هما عندهم علاقه يا اما بدوموندي يا اما اكسبتي او ريفوزي. بالنسبه لا بروميير فراز عندنا فيها لا بروميير فراز est-ce qu'on peut fumer dans cette salle. alors هنايا في هذه الجمله هذه ليكسبرسيون اللي خصنا نسطروا عليها هي est-ce qu'on peut. علاش غنسطروا؟ انا غنكتبها ولكن نتوما غتكونوا سطرتوا عليها. لا بروميير فراز est-ce qu'on peut. داكوغ، هذه لا بروميير فراز ديال الجمله بلوتو ليكسبرسيون اللي غتسطروا عليها. وفي داك التنقيط اللي حطيت لكم غتقولوا لي واش هذه فيها دوموندي ولا اكسبتي ولا ريفوزي. بالنسبه للاجوبه ما غاديش تكتبوا لي غير دوموندي، غتكتبوا لي دوموندي كوا، يعني ماذا يطلبوا. دوموندي اون اوتوريزاسيون، غتكتب كامله دوموندي اون اوتوريزاسيون. داكوغ، بس هادشي راه صحيح، الدرس راه شفناه وفهمناه. D'accord. Plutôt la phrase 2. Vous n'êtes pas autorisé à sortir avant de finir votre travail. L'expression ديال اللي كاينه هنايا هي vous n'êtes pas autorisé à. Vous n'êtes pas autorisé à. هاد l'expression هي اللي فيها ولكن شنو فيها؟ ما فيهاش دوموندي. هنا فيها ريفوزي. علاش قلنا ريفوزي؟ حيت كاينه نو با. فو نيت با اوتوريزي قلنا ديجا شفناهم، يعني يمكن شي واحد يعرفهم الا ما كنحافظ هاد ليزيكسبرسيون. انا غنقولوا ريفوزي اون اوتوريزاسيون يعني رفض الاذن. ريفوزي اون اوتوريزاسيون. ما تكتبوش غير ريفوزي بوحدها. لا فراز 3. Je vous demande la permission d'aller chez le médecin. alors هنايا l'expression اللي خصنا نسطروا عليها هي je vous demande la permission de. je vous demande la permission de هي اللي غادي نسطروا عليها، يعني اطلب منك الاذن. اذا اش بان لكم؟ يعني فيها demander une autorisation. باش عرفنا demander une autorisation parce que l'expression اللي شفنا هي هذه. l'expression est je vous demande de. la phrase 4. la phrase 4 شنو فيها؟ je t'autorise à partir avec tes amis à la piscine. alors l'expression اللي غنسطروا عليها هنايا هي je t'autorise à. je t'autorise à هي l'expression اللي غنسطروا عليها. وهنا اشنو فيها؟ فيها accepter une autorisation. غتكتبوا انا كتبت لكم هنايا غتجيني شويه دايره. accepter une autorisation. داكوغ، نتمنى انكم متابعين معايا في التصحيح باش تكتبوا. اشاك فوا لقيتوني كنزرب، اشاك فوا بان لكم المهم صحوا نتوما وبقاو ديروا بوز لا فيديو باش تصحوا. نشوفوا لا فراز 5. La phrase 5. Ça ne vous dérange pas si je fume ici. alors l'expression اللي غنسطروا عليها هنايا هي ça ne vous dérange pas. هي اللي غادي نسطروا عليها. غنضيفوا معاها حتى سميتو ça ne vous dérange pas si. داكوغ، حيت ديما كتكون معاها، ما يمكنش ما تكونش هذيك سي معاها. ليكسبرسيون اللي غنسطروا عليها هي هذه. انا كنعاود نسطر عليها غير باش نبين لكم انا كنكتب لان ماشي بحالكم نتوما تكونوا سطرتوا. هنا شنو فيها؟ فيها demander une autorisation. انا هادشي ماشي جبدو من راسي، هادو تيكونوا دي زيكسبرسيون كيتحفظوا. ملي كتحفظهم كتعرف تفرق بين ديال demander وبين ديال refuser وبين ديال accepter. داكوغ، يعني خصنا نحفظوهم هو الاول عاد نقدروا نصاوبوا التمرين. la phrase 6. non je suis désolée, c'est interdit pendant le travail. alors هادي غادي نكتبوا l'expression اللي خصنا نسطروا عليها non
non, je suis désolé. Je suis désolé. C'est interdit. C'est interdit de. هذه كلها غنسطرو عليها. داكوغ. علاش حنا شفنا des expressions ديال l'autorisation فيهم حتى je suis désolé. alors هذه كلها expression غادي نسطرو عليها. داكوغ. والاكسبرسيون انا اش باين فيها يعني كاينه نو يعني الرفض. alors c'est refuser une autorisation. الامتحان ما تكتبوش لهم غير refuser وما تكتبوش لهم غير accepter وما تكتبوش غير demander. كتكتبوا demander une autorisation refuser une autorisation. الامتحان كتكتب المعلومه كيف ما كتبوها لك تامه. la phrase 7 certainement il est très calme aujourd'hui. alors هنايا certainement il est très calme aujourd'hui. je crois هاد الجمله ما خصهاش تكون فهاد certainement elle est très calme aujourd'hui. je crois غير غلطت وكتبتها ما فيها كاع لا اوتوريزاسيون لا ولا. سمحوا لي هادي راه ما عرفت كيفاش حتى دخلتها انا نورمالمون ما خصهاش تكون. سمحوا لي هادي غتضربوا عليها لان ما فيها والو صافي. certainement elle est très calme aujourd'hui. نو ما فيهاش حتى شي حاجه ديال اوتوريزاسيون. جو سي با بوركوا كيفاش درت ليها ما عرفتش وين ماشيات. دابا غادي ندوزو للتمرين الثاني. التمرين الثاني والاهم. نتمنى انكم تديروا بوز وتصحوا هادشي اللي عندكم هنايا. الوغ التمرين الثاني اشنو نطلب منكم فيه؟ نشوف التمرين الثاني هو كالتالي. formule des énoncés à partir des situations de communication suivantes. يعني غادي نديروا جمل من خلال الوضعيات الآتية. عندنا ان امبلويي دوموند. خصنا نكونوا فاهمين الوضعيات. ان امبلويي دوموند لوتوريزاسيون ا سون باترون دو برولونجي سون كونجي. واحد الموظف او نقول المستخدم دوموند لوتوريزاسيون يطلب الاذن ا سون باترون من الشيف ديالو يعني من الرئيس ديالو دو برولونجي سون كونجي انه يزيد في الكونجي ديالو. الوغ كيفاش هاد لومبلويي غادي يطلب هاد الاذن من الشيف نتاعو؟ بيان سور كاينه بيناتهم خدمه يعني ما غنستعملش معاه تو غنستعمل معاه فو ونمشيو لاسهل ما يكون. اسهل كاينين بزاف ديال لي زيكسبرسيون. نقدر مثلا نقول انايا جو فو دوموند. هذه ليكسبرسيون اللي غنستعمل انايا ديال حيت انايا بغينا دوموند اوتوريزاسيون. جو فو دوموند اش كنطلب منك؟ لوتوريزاسيون de. je vous demande l'autorisation de. ونكمل بداكشي اللي خاصو يكون ديجا كاين الفكره كاينه. prolonger son congé غنكتب هنايا هذيك prolonger غنكتبها هنايا de prolonger. ولكن فاش غنكتب son congé غنكتب بلاصه son mon حيت هنايا شكون اللي كيهضر في هذه الجمله؟ لومبلويي يعني داك المستخدم هو اللي غيطلب. المستخدم هو اللي غيطلب الكونجي وغادي نكتبو دو prolonger mon كونجي لانه هنايا ملي تنقول لك انايا ان امبلوي دوموند اوتوريزاسيون يعني واحد الموظف او مستخدم كيطلب الاذن من لو باترون تاعو باش يزيد ليه في الكونجي ديالو. يعني انت غدير راسك هو داك لومبلوي انت هو داك المستخدم. يعني كيفاش كنتي بلاصتو شنو غتقول؟ اول حاجه غتبدا بجو وتكمل اكسبرسيون ديال جو فو دوموند اوتوريزاسيون دو. ما كايناش غير هادي. تقدر تقول اسكو فو بوفي برولونجي مون كونجي. est-il permis de prolonger mon congé? Est-il autorisé à prolonger mon congé? يعني كاع les expressions ديال demande d'autorisation ممكن نستعملهم مع الجملة بدون أي مشكل. داكوغ. نشوفوا التمرين تاع la phrase 2. un joueur demande à son entraîneur l'autorisation d'assister au match. واحد اللاعب كيطلب من المدرب ديالو أنه يحضر سميتو الماتش يعني المباراة. بتاتخ هذاك لو جوور بحال حيدوه مثلا عطاوه بطاقه حمراء ولا شي حاجه يعني ما غيلعبش ولكن بيطلب الاذن من لونترينور المدرب باش انه يحضر الماتش غير يشوفو. الوغ هنا شنو حنا شنو الدور تاعنا غادي يكون؟ حنا غنكون هو داك لو جوور يعني انا كلاعب كيفاش غادي نقول للمدرب يخليني نحضر؟ يعني غنطلب منه الاذن. درنا انا جو فو دوموند اوتوريزاسيون دو. نقدر ندير عطا الله نتوما اللي كنتو حافظينهم بزاف ديال لي دوموند نقدر نقول
اسكو انا كنهضر هنايا هو داك لو جوور اللي كيهضر هنايا اسكو جو بو ما جبناش شي حاجه من راسنا كلشي حافظينو اسكو جو بو والفكره اشنا هي اسيستي او ماتش وغادي نقول سامبلومون اسكو جو بو اسيستي او ماتش وغندير علامه الاستفهام حيت اسكو جو بو كيتبعها ان بوين دانتروغاسيون اسكو جو بو اسيستي او ماتش داكوغ هادو اللي كندير انايا هما عباره عن جمل منطوقه الناس اللي تيقولوهم. لا troisième phrase un élève demande à son professeur l'autorisation d'aller aux toilettes. واحد التلميذ قال لك تيطلب الاذن من الاستاذ ديالو باش يمشي للطواليت. الوغ هاد التلميذ كيفاش غادي يقولها مع الاستاذ ديالو؟ غيستعمل معاه فو ديال الاحترام، ما غايقولش ليه اسكو tu peux me laisser، غادي يقول غيستعمل معاه لو فو ديال لا بوليتيس. نتوما كاع خفتو لي زيكسبرسيون اللي فيهم لا بوليتيس فو غتجيكم صعيبه، كاينين كاع اللي ما فيهمش بحال هكا فو بحال هادي اسكو جو بو داكوغ. ممكن يكتب هنا الجمله ديالتنا هي demande à son professeur d'aller aux toilettes. نقدر نقول سامبلومون مسيو، نقدر نقول مسيو حيت نقول نتوما شوفوا نتوما ملي كتكونوا في القسم ملي كتبي تخرج للطواليت اش كتقول؟ ما تنقولوش جو فو بوار ولا جو فو aller aux toilettes، نقولوش جو فو راه بحال فيها قله الاحترام. بلاصه جو فو غتقول جو فودري aller aux toilettes. الوغ غادي نقول مثلا مسيو ولا مدام على حساب شنو نطلب منك مسيو، وغادي ندير ليكسبرسيون ديال دوموند اوتوريزاسيون كاينه جو فودري. الوغ التلاميذ اللي كيقراو في القسم صحوا هاد المعلومه، ما تنقولوش جو فو aller aux toilettes، جو فودري. وعندنا aller aux toilettes غنكتبوها هكا كما انزلت. الوغ جو فودري aller aux toilettes داكوغ. ونقدر نقول بلاصه جو فودري نقدر نقول je vous demande l'autorisation d'aller aux toilettes. Est-ce que je peux aller aux toilettes? D'accord? يعني راه كاينين بزاف ديال les expressions. La phrase 4. Un élève demande à son copain l'autorisation d'emprunter son stylo. واحد التلميذ كيطلب من الصديق ديالو في القسم باش يسلفوه ستيلو الخضر، يعطيه ستيلو الخضر. شنو غادي يقول داك التلميذ؟ كيفاش غيهضر مع صاحبو؟ هنا الهضره معاه غيقول ليه اسكو، يقدر معاه tu peux بحال هكا. يقدر يقول لي مثلا كنا شفنا ليكسبرسيون ديال بويج، احنا دابا كنوعو بويج داكوغ ونكملوها. فين هي الجمله؟ عندنا بويج كاينه امبرانتي سون ستيلو فير، غادي نقول بويج امبرانتي وبلاصه الصون غنديرو طون لان الخطاب موجه للصديق ديالو. بويج امبرانتي طون ستيلو فير داكوغ. وحنا صاوبنا الجمل ديالنا. ممكن بلاصه هاد بوي جاتني صعيبه نقدر نقول بلاصتها جو وما غاديش نقول فو، غادي نقول جو تو. الا بغيت نستعملها هنايا غندير بلاصتها جو تو دوموند لوتوريزاسيون دون غتكون ابوستروف دومبرانتي طون ستيلو فير، وغنحيدو هاد علامه الاستفهام. ما عرفتش ندير هادي اسكو جو بو، وغندير اسكو جو بو امبرانتي طون ستيلو فير، ولا ممكن نقول جو voudrais emprunter ton stylo vert. صافي. alors j'espère انكم تكونوا شويه تعاملتوا مع هذا التمرين سهل، راه سهل بزاف. دابا غادي نمشيو للتمرين رقم 3. alors التمرين رقم 3 ها هو نت داكوغ. غادي نصحو حتى هو ساهل. هذا العكس ديال هذا التمرين رقم 2. هنا قال لك trouve la situation de communication de chaque énoncé. هنا مطلوب منكم العكس، عندكم الجمله المنطوقه اللي قالها واحد الشخص. دابا نتوما خصكم تعطيوني الوضعيه، شكون اللي قال الجمله، اللي من قالها، واش تيقول فيها. وهذا جاتي هذه سهله. هذا التمرين التالي حتى تقدر يجيكم ساهل. alors question 3 la première phrase. ça ne te dérange pas si je prends ton ordinateur. هنا الجمله هذه اشنو فيها؟ واش قال لك واش ماشي مشكل الا خديت لورديناتور تاعك يعني الحاسوب ديالك. الوغ هنايا هاد الشخص نقولوا شكون اللي قال الجمله هذه؟ سا نو ديرونج با، شكون اللي غيكون قالها؟ يقدر يقولها ان امي، ان فخير، اون في، ان غارسون. لمن قالها؟ الصديق ديالو مثلا ا سون امي، ا سا سور، ا سون فخير. وهاد الشخص اللي في هاد الجمله اش كيطلب الاذن. حنا شفنا الدرس شنو هو؟ دوموند لوتوريزاسيون. اول حاجه
اول حاجه نبداو الجمله بشكون اللي قالها. عطا الله ما نقولوا يا اما ان غارسون يا اما اون في يا اما ان امي، عطا الله اللي نقولوا. مثلا نقولوا حنايا اون في، داكوغ، اون في. اش تدير في هذه الجمله؟ دوموند، من هنا كتقول لها واش ممكن ناخذ من عندك البيسي تاعك. يعني هنايا كاسكو في دوموند اوتوريزاسيون، غادي نقولوا اون في دوموند اش كطلب الاذن. دوموند لوتوريزاسيون، دوموند لوتوريزاسيون، داكوغ. هادي اللي مهم في لا سيتوياسيون. دوموند اوتوريزاسيون لمن؟ شكون من كتاخذ لوتوريزاسيون من عند صاحبتها؟ الوغ اون في دوموند اوتوريزاسيون ا سون امي. من تاخذ الاذن؟ ا سون امي. علاش؟ شنو بغات تستعمل لو بيسي تاعها. عندنا تمايا بروندر. اون في دوموند اوتوريزاسيون ا سون امي دو لاش، وغنديرو دو اش، دو بروندر. راه الفكره عندنا جو برون طون اورديناتور، ما غاديش نقولوا جو برون طون اورديناتور. ملي كتكون دو لو فيرب برون اللي في الجمله غيتصرف، غادي يولى بروندر، غادي نرجعوه في لانفينيتيف وغادي نقولوا دو بروندر، وما غاديش نقولوا طون سون اورديناتور، داكوغ. الوغ دائما ملي كنعطيكم واحد الجمله اللي فيها طلب الاذن، ها كيفاش تحفظوها. هذه كتبدل، هذه ما كتبدلش. غتحفظوا مثلا دون علامه استفهام دوموند اوتوريزاسيون ا دو، حيت هادو كيتبدلوا، داكوغ. اون في دوموند اوتوريزاسيون ا سون امي ا سون بير ا سا مير ا سا سور دو بروندر سون اورديناتور دو سورتير ا ليكول. يعني هذا المحتوى، هذا المحتوى اللي هنايا، هذا الشيء وهذا الشيء كيتبدل، هادشي كلشي كيتبدل. ولكن الجمله هذه الا كانت الجمله فيها طلب الاذن، هذه كتحفظها. نمشيو دابا لا فراز 2. La phrase 2. Est-ce que je peux jouer au foot avec mes amis? Est-ce que je peux jouer au foot avec mes amis? فنهضركم هاد الجمله هادي شنو فيها؟ واش فيها دوموندي اون اوتوريزاسيون؟ دائما نتوما ديروا هكا. واش فيها بعدا دوموندي، بعدا حددوا واش فيها دوموندي اون اوتوريزاسيون ولا اكسبتي اون اوتوريزاسيون ولا ريفوزي اون اوتوريزاسيون. ملي غتدخلوا للجمله غتبان لكم كاينه اسكو جو بو، و اسكو جو بو عندها علاقه بدوموندي اون اوتوريزاسيون. حنا واحد الخيط حيدناه. دابا اش غادي يبقى لينا؟ شكون اللي قال هاد الجمله ومن قالها وعلاش تهضروا؟ اسكو جو بو جوي او فوت افيك مي زامي. فنهضركم شكون اللي غادي يكون قالها؟ غيكون قالها ان غارسون، حيت الدراري بزاف كيلعبوا في الفوت. حتى الا قالت شي بنت، الا قالت اون في صحيح، ماشي خطا. نقدروا نقولوا ان غارسون، نقدروا نقولوا اون في، نقدروا نقولوا ان فيس يعني واحد الابن. الوغ بادون ان غارسون، باش ننوع شويه. ان غارسون شنو كيدير هنايا؟ كيف ما شفنا اسكو جو بو عندها علاقه دوموندي اون اوتوريزاسيون. غادي نقولوا ان غارسون دوموند لوتوريزاسيون، يعني يطلب الاذن من بعد من كيطلب الاذن؟ بغيت نخرج نلعب مع صحابي، يا اما من با يا اما من امو يا اما من اختو الكبيره ا سا غروند سور، ماشي بالضروره الاب ولا الام. وغادي نقولوا ان غارسون دوموند اوتوريزاسيون ا son père à sa mère، ماشي مشكل قلناها à son père ولا à sa mère ولا à son grand frère ولا à sa grande sœur، فهمتي؟ alors la garçon demande autorisation à son père de، دائما شتوا هاد الثلاثي ما كيتبدلش. demande à son père ولا à sa mère de اش sortir de، حيت هادشي كنديركم بالكحيوان هو اللي كيتبدل. de sortir, de jouer, pardon, ماشي sortir. حيت قال لك est-ce que je peux jouer au foot avec mes amis. غادي نقولوا demande l'autorisation à son père de jouer au foot avec ses amis. ما غتبقاش مي زامي لان هنايا ماشي هو اللي كيهضر، حنا اللي كنقولوا وضعيه. نشوفوا دابا لا فراز 3. لا فراز 3. Je voudrais visiter mon grand-père. بغيت نمشي نزور جد ديالي. لحد الان هاد لي فراز اللي شفنا كلهم فيهم دوموندي اون اوتوريزاسيون، حيت جو فودري بها كنقولوا اون دوموند اوتوريزاسيون. نهضركم جو فودري فيزيتي مون غران-بير. شكون اللي غيكون قال هاد الجمله هادي؟ نقدر تكون اون في ولا ان فيس. اللي من قالها؟ الماما ولا البابا، حيت بغا يطلب الزياره ديال جد ديالو او خوه كما قلنا، خوه الكبير او اخت الصغيره. كيس كيل في ici؟ باردون اخت كبيره. Qu'est-ce qu'il fait ici? Il demande une autorisation. يطلب الإذن
لماذا لزيارة جده يعني pour visiter son grand-père. وغادي نقولوا مثلا un fils demande l'autorisation à à son père, à sa mère. À sa mère. Un fils demande l'autorisation à sa mère de شنو هو المحتوى علاش كيهضروا visiter وما غتبقاش mon grand-père غتولى son grand-père de visiter de visiter son grand-père. صافي دابا نشوفوا آخر جملة هي la phrase 4. Est-il permis de fumer dans cette salle؟ هل مسموح بالتدخين في هذه القاعة؟ لحد الآن لاحظتوا حتى la phrase 4 حتى هي فيها غير طلب الإذن. باش عرفنا حتى كاين طلب الإذن حيت كاينه est-il permis de. ملي كتكون est-il permis de إذا فيها طلب الإذن. نهضر لكم شكون اللي قال هذه الجملة هذه؟ شي واحد تيكمي. نقدروا نقولوا ان فيمور يعني مدخن او ان جون هوم ماشي مشكل ماشي بالضروره حنا نقولوا ان فيمور نقدروا نقولوا ان جون هوم ولا نقولوا ان فيمور باش نحددوا شكون اللي قالها. ان فيمور هو المدخن ان فيمور داكوغ. شنو كاين في هذه الجمله هذه؟ demande l'autorisation demande l'autorisation من كيطلبها من كيطلب هاد سميتو هاد الاذن. نديرو راسنا بحال كتسير فواحد القهوه قال لك واش مسموح انني نكمي في هاد البلاصه هادي او ادخن في هاد المكان هذا. يعني شكون ان اجون دو سيكوريتي واحد اللي متكلف بلا سيكوريتي ونقولوا ان اجون دو سيكوريتي ان اجون دوك تيكونوا في الباب راكم عارفينهم تيكونوا في القهوه تيكونوا قدام الباب تيكونوا تنقولوا حنا سيكوريتي يعني كيطلب الاذن من داك لاجون دو سيكوريتي ان اجون دو sécurité d'accord un agent de sécurité شنو قلنا un fumeur demande autorisation à un agent de sécurité لاش كيطلب منه الاذن باش يكمي في هاد لا سال. alors un agent de fumer dans une salle ou là dans la salle. D'accord. Un fumeur demande autorisation à un agent de sécurité de fumer dans la salle. D'accord. نتمنى انه يكون عندكم الاجوبه صحيحه وبيان سور ميمكنش تكونوا بحالكم في الاجوبه ماشي ما غادي يكونوا اخطاء صافي وماشي ما يكون تغييرات. انا درت ان فيمور ماشي بالضروره ان فيمور نتوما غاديروا حاجه اخرى. انا قلت انا ان غارسون ممكن انت تقول انت ولا انت تقول اون في يعني ماشي بالضروره خاصك تحط نفس الجواب اللي حاطه انا لا. داكوغ. ولا عندكم شي اشكال او شي مشكل حطوا لي في لي كومونتير حطوا لي بالنسبه للموبايل الواتساب حطوا لي في لاباج في الواتساب ملي نحلوا جروب المناقشه شنو المشاكل اللي وقعوا لكم وشنو اللي بان لكم نتوما واش هذه صحيحه ولا هذه. وبالنسبه للناس ديال الفيسبوك حطوا لي في لي كومونتير زعما اللي عندكم شي اشكال ولا شي حاجه نعرفوا نحلوا ان شاء الله. نتلاقاو ان شاء الله في حصه اخرى مع درس جديد. الى اللقاء.